السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إلى كل من هو مقبل على الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية، ونؤكد على الذين هم حددت مقابلتهم عما قريب، ونخص بالذكر الفائزين بالقرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2024، لأن هناك تساؤل مطروح عن الأسئلة التي سوف تطرح عليهم أمام ضابط الهجرة يوم الموعد والمقابلة. هنا سوف نجيب بالواضح وبصريح العبارة على تساؤلاتكم. إذن لكي يتسنى وتسهل عليكم الظروف التي سوف تمرون بها يوم المقابلة، والتي تعتبر الفاصلة والحاسمة في الحصول على الفيزا أو ممكن الرفض، ونتمنى لكم جميعا حظا موفقا لإتمام إجراءاتكم بخير وسلام، ونتمنى أن تجيبوا على الأسئلة بدون ارتباك وبطلاقة، لأن الأسئلة جميعها كلها تصب في المعلومات التي قمتم بملئها وتعبئتها سابقا في استمارة الدأس 260، وكل فائز منكم بالطبع يعرف معلوماته وبياناته الشخصية بالتدقيق. لهذا نؤكد بأنه الأسئلة هي في المتناول وتصب في معلوماتكم الشخصية عامة، لهذا ننصح بعدم الارتباك يوم الموعد والمقابلة. ويجب عليكم أن تحضروا للمقابلة بنظام وانتظام أمام ضابط الهجرة، ويجب عليكم أن لا تتجاوزوا فحوى الجواب الذي سوف تجيبون عليه عند طرح السؤال عليكم. فقط عندما يسألكم ضابط الهجرة مثلا هل أنت متزوج، في حالة مثلا أنت متزوج سوف تجيب بمتزوج بدون زيادة أو نقص. في حالة عازب نفس الشيء، الإجابة بالمختصر المفيد بدون زيد أو نقص، هنا سين جيم. لكي تتمكنوا من تجاوز المقابلة في أحسن الأحوال وفي أحسن الظروف وفي وقت وجيز. وللإشارة سوف نجد بعض الاختلافات في الأسئلة المطروحة على حسب ظروف الفائز، لأنه سوف نجد الفائز الذي هو فرد أي عازب، هذا تطرح عليه أسئلة مختلفة فقط في بعض نقاطها، والمتزوج نفس الشيء. بالطبع الأسئلة التي سوف تطرح عليه فيها بعض الاختلاف عن الفرد أي العازب على حسب ظروفه، هل لديه مثلا أبناء أم لا. وبالنسبة للمقابلة وقتها ومدتها كذلك تختلف عن المجموعة والفرد. العازب ممكن أن مدة مقابلته قد تمر في 10 دقائق، ممكن فوق بقليل وممكن أقل بقليل. وبالنسبة للذي هو متزوج المدة قد تزيد عن العازب، وكذلك بالنسبة للمتزوج مدة مقابلته لدى السفارة الأمريكية قد تصل إلى مدة فوق من المتزوج الذي هو وزوجته فقط، لأننا سوف نجد المتزوج الذي لديه أبناء المدة قد تطول بعض الشيء فيما يتعلق بإجراءات مقابلته يوم الموعد والمقابلة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن على العموم لكي تطمئنوا يوم الموعد والمقابلة، مدة مقابلتكم أمام ضابط الهجرة لا تستغرق وقتا طويلا، سواء كنت عازبا فردا لوحدك أو أنك متزوج
مثلا أنت والزوجة فقط، أو أنك مثلا لديك أسرة، أي الزوج وزوجته ولديكم مثلا أبناء، إذن لا داعي للقلق فيما يتعلق بالمدة أو الوقت الذي سوف تتمم فيه الإجراءات إن شاء الله. لهذا نؤكد بأن أجواء المقابلة تمر في أحسن الأحوال بخير، ليس هناك من مشكل. هذا في حالة إذا وجدنا بأنه الفائز مرتب لملفه ومنظم في الإجابة عن الأسئلة، إن شاء الله أموره بخير وسوف يتحصل على الفيزا بسلام. هذا بالطبع وضحناه لكم كبداية في الفيديو لكي تطمئنوا، بالطبع لكي تتمموا إجراءاتكم بخير وسلام. ننتقل إلى الأسئلة التي سوف تطرح عليكم، وهي واضحة وسهلة ولا تتطلب منكم الخوف والقلق والارتباك. بالنسبة لهذه الأسئلة، هي الأسئلة التي سوف تطرح عليكم 100%. ليس هناك من أسئلة أخرى سوف تطرح عليكم إلا هذه الأسئلة التي سوف نسردها عليكم في البرنامج. إذن بالنسبة للسؤال الأول عن الاسم بالكامل، كم هو العمر؟ كم هو عمرك أو سنك؟ وعن الاسم بالكامل. بالنسبة للسؤال الثاني، متى حصلتم أي تاريخ الحصول على شهادة بكالوريا؟ بالطبع هنا سوف تجيبون بالواضح بدون زيد أو نقص. بالنسبة للسؤال الثالث، كل من هو تحصل على شواهد ما بعد شهادة بكالوريا، هنا ممكن ضابط الهجرة سوف يسألكم هل لديكم شواهد أخرى تحصلتم عليها ما بعد بكالوريا. في حالة أنه لديكم شواهد أخرى بالطبع سوف تجيبوا بأنه لديكم شواهد أخرى ما بعد بكالوريا. في حالة أنه ليس لديكم شواهد أخرى ما بعد بكالوريا، هنا في حالة لديكم شواهد أخرى سوف نجيب بنعم. في حالة أنه ليس لديك شهادة ما بعد بكالوريا سوف تجيب بلا. ننتقل إلى السؤال الرابع عن الضامن والمستضيف الذي سوف يستضيفكم بالولايات المتحدة الأمريكية. ممكن أنه سوف يسألكم عن عنوانه، عن هل مثلا يعمل، هل هو شخص مقرب من العائلة أم صديق. إذن هنا ننصح كل من هو مقبل على الموعد والمقابلة وبالطبع قد قمت وضع معلومات عن الضامن الذي سوف يستقبلكم بالولايات المتحدة، لازم أن تعرفوا عليه كل صغيرة وكبيرة، لأنكم سوف تسألون عن معلوماته الشخصية. هنا لازم الإجابة عليها بوضوح يوم الموعد والمقابلة. إذن السؤال المهم عن الضامن والمستضيف، بالطبع كل من هو فائز منكم يعرف المستضيف الذي سوف يستضيفه بالولايات المتحدة، يعرف عنوانه، يعرف الولاية التي يقيم فيها، يعرف أشياء وأشياء بالطبع ممكن أنكم الإجابة عليها بأريحية بدون ارتباك. ننتقل إلى السؤال المتعلق كذلك بالاستضافة من طرف الضامن. سوف تسأل عن المدة التي سوف تستقر كإقامة مؤقتة عند الضامن ريثما تتحصل على الجرين كارد والسوشيال. بالطبع كل فائز منكم لديه مدة ممكن أنه سوف يقيمها عند الضامن الذي سوف يستضيفه بالولايات المتحدة، وبالطبع كل فائز منكم لديه جواب عن هذا السؤال. ننتقل إلى السؤال السادس، وهو عن كم المبلغ الذي هو لديك والذي سوف ترافقه معك إلى الولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع كل فائز منكم على حسب ظروفه الاجتماعية. بالطبع الفرد ممكن أننا سوف نجد لديه مبلغ يفي بالغرض عند وصوله إلى أمريكا، وكذلك بالنسبة للمجموعة مثلا الزوج وزوجته ولديه أبناء، بالطبع لازم أننا نجد لديه مال يكفي أو يفي بالغرض عند وصوله إلى الولايات المتحدة. وهنا كل فائز منكم سوف يقوم بإرفاق معه إثبات يدل
يعني على المبلغ الذي سوف يرفقه معه يوم الموعد والمقابلة. والإجابة بالطبع كذلك عن هذا السؤال هي في المتناول. ننتقل إلى السؤال السابع، هو عن هل سبق لكم مثلا أن سافرتم خارج بلدكم الأم؟ هنا بالطبع كل فائز منكم سوف يجيب على هذا السؤال. منكم من سافر خارج بلده الأم وأقام ببلد ما، هنا لازم نجيب على هذا السؤال بصدق. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقطة واضحة. ننتقل إلى السؤال الثامن. سوف يسألك يعني ضابط الهجرة: هل أنت عازب أم متزوج؟ في حالة عازب سوف تجيب بعازب، في حالة أنك متزوج سوف تجيب بأنك متزوج، في حالة أنك سبق لك أن كنت متزوج ومطلق سوف تجيب بأنك مطلق. ننتقل إلى السؤال التاسع. هنا هذا السؤال هو مهم وننصح الإخوة بالإجابة عليه بصدق. في حالة أنك متزوج ممكن أن ضابط الهجرة سوف يسألك عن الأبناء، يعني كم من ولد أو بنت لديكم، أو كم عدد الأبناء، أعمارهم، أسماؤهم. هذا السؤال لازم الإجابة عليه بصدق، لأن هناك بعض الإخوة وقعوا في المحظور، أجابوا عليه بكذب، لديه أبناء، والمشكل عند الإجابة أجاب بأنه ليس لديه أبناء، وفي هذه الحالة ممكن للفائز أنه يقع في المحظور. في حالة أنه لديكم أبناء نجيب لدينا أبناء، عددهم، أعمارهم، أسماءهم، وإن شاء الله الأمور سأمر مرور الكرام. الصدق الصدق إخواني فيما يتعلق بيوم الموعد والمقابلة، والإجابة نجدها واضحة بدون يعني كذب، وإن شاء الله أموركم بخير. ننتقل إلى السؤال العاشر عن الأشياء التي تريد الاشتغال فيها عند وصولك إلى الولايات المتحدة والإقامة بالطبع بالولايات المتحدة. هنا كل يعني فائز منكم لديه جواب عن هذا السؤال. وللتأكيد كل هذه الأسئلة هي في صلب المعلومات الموجودة والتي قمتم بتعبئتها وملئها سابقا في استمارة الدائس، والتي تخص بياناتكم الشخصية. واعلموا بأنه ضابط الهجرة يوم الموعد والمقابلة لا يخرج عن صلب وعن إطار الذي يشمل معلوماتكم المملوءة سابقا في استمارة الدائس 260. فقط هناك سؤال واحد هو خارج إطار دائرة معلوماتكم الشخصية، وهو السؤال الوحيد الذي وضحته لكم قبل قليل، وهو السؤال العاشر، والذي سوف يطرح على كل واحد منكم بدون استثناء، وهو عن ما هي رؤيتكم المستقبلية داخل الولايات المتحدة الأمريكية، أي ماذا سوف تفعلون عندما سوف تقيمون بالولايات المتحدة الأمريكية. وهذا السؤال هو مطروح عليكم جميعا للتأكيد بدون استثناء، وكل واحد منكم بالطبع لديه إجابة عن هذا السؤال بأريحية، لأن الطموح والرؤى المستقبلية تختلف لتحقيق الأهداف في أمريكا. وهنا كل فائز منكم دائما نؤكد عليها بالطبع عندما سوف يصل إلى الولايات المتحدة الأمريكية، هذا السؤال سوف يعيشه في أرض الواقع، أي إجابته إن شاء الله ممكن أنه سوف يحقق بها أهدافه عندما سوف يدخل إلى الولايات المتحدة الأمريكية. الجواب بالطبع ممكن أننا سوف نلخصه عندما نصل إلى الولايات المتحدة الأمريكية في أرض الواقع. لهذا ضابط الهجرة يسأل هذا السؤال لكل من هو مهاجر إلى الولايات المتحدة بالقرعة. وللخلاصة، الأسئلة جميعها للتأكيد هي في المتناول، ولا تقلقوا من هذا الشأن، وإن شاء الله أموركم بخير. فقط الثقة في النفس والإجابة بأريحية، والوقت والمدة هو قصير، يوم الموعد والمقابلة،
فقط نجيب دائما بصدق بدون كذب، وكل شيء سوف يمر مرور الكرام، وبالتوفيق لكم جميعا. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك كي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.